الله تعالى وبركاته. أتمنى أن تكونوا بخير. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لي سيري دو فورير، ولكن قبل ما نبدا غندير لكم بتيت رابيل على لي فونكسيون بير امبير اي بيريوديك. بالنسبه لا فونكسيون فوقاش كنقولوا بلي مثلا اف دي فونكسيون اي بير si seulement si f moins x égale f de x. ولكن هذا الشرط غير كافي. I يكون أن quel que soit x appartient par exemple d de f ديالها راه moins x راه حتى هو كاين d de f. d de f domaine de définition de la fonction. نقدر عاوتاني نقولو بلي لا فونكسيون اف اي بير الا كان عندنا مثلا كيكون لا سيميتري بارابور لاكس دي زوردوني. مثلا غادي نطراسي واحد لا فونكسيون اللي هي اكس كاري هي هادي. إلا لاحظتو هاد لا فونكسيون اي سيميتري بارابور لاكس دي زوردوني، حيتاش المسافه اللي كاينه بين من لهنا حتى لهنا هي المسافة اللي كاينة من لهنا حتى لهنا. نفس الشيء المسافة اللي كاينة من لهنا حتى لهنا هي نيت المسافة اللي كاينة هنا، حيتاش سيميتري بارابور هاد لاكس إيكغيك. هادي هي لا فونكسيون بير. لا فونكسيون امبير si seulement si f moins x égale moins f de x. I, quel que soit x à partir de f, rah moins x à partir de f. نعطيكم مثال. f de x هذه بعدا هي f de x égale x carré. نعطيكم مثال هي f de x égale x à la puissance 3 par exemple. إلا دراسيت هاد لا فونكسيون هي هادي. إلا لاحظتو كاينة سيميتري بارابور à l'origine، حيتاش المسافة اللي كاينة من لهنا حتى لهنا هي المسافة اللي كاينة من لهنا حتى لهنا. المهم الشكل تقريبا وصافي. باغ اكزومبل لا ديستونس اللي كاين من لهنا حتى لهنا هي لا ديستونس اللي غادي نلقاو من لهنا حتى لهنا، يعني سيميتري بارابور ا لوريجين. باغ اكزومبل نزيد لكم شي مثال اخر. مثلا انا بغيت نطراسي هاد لا فونكسيون وكنعرف بلي باغ اكزومبل بغيت نطراسي هاد لا فونكسيون وكنعرف بلي هاد لا فونكسيون امبير، يعني ندير لها سيميتري تولي هنا تجيني هكا، حيتاش المسافة بين البوان هي نيت من لهنا حتى لهنا، المسافة اللي كاينة من لهنا حتى لهنا هي نيت من لهنا حتى لهنا. وغادي نزيد مثلا إلا بغيت نزيد ولكن اتونسيون، راه شي مرات تقدر غتحسب اف موان اكس ايكال موان اف دو اكس تحسب لكم لا فونكسيون هي امبير وتنساو هاد الكونديسيون. راه هاد الكونديسيون ضروري. اتونسيون غنعطيكم اكزومبل مالينا. نعطيكم لي زيكزومبل. باغ اكزومبل اف دو اكس ايكال اكس كاري tel que x à partir de l'intervalle نديرو موان بي. هاد لا فونكسيون بير علاش؟ لان اصلا هاد الكونديسيون اللي فيها الموان محقق، وهذا كونديسيون لا سيميتري راه كاين هنا، يعني محقق موان اكس، يعني اكس ابارتي هاد الانترفال راه موان اكس حتى هي ابارتي هاد الانترفال. ولكن الا عطيت لكم اف دو اكس هي لا فونكسيون هي نيت بحالها
tel que x appartient à l'intervalle par exemple 0 de pi, هذه est une fonction ni paire ni impaire حيتاش لا سيمتري راه ما كاينش هنا 0 دو بي. متفقين؟ وعاوتاني نزيد لكم اخرى عاوتاني اف دو اكس باغ اكزومبل ايكال ا اكس كاري، هادي كيلكو سوا اكس ابارتيه ار نحيدو منها زيرو. هادي تي فونكسيون بير، ولكن غير اتونسيون حضروا راسكم، راه الدومين دو ديفينيسيون هو اللي كيلعب الدور. باغ اكزومبل عاوتاني لا فونكسيون اف دو اكس ايكال اكسبونونسيال اكس، هادي راه هي معروفه كيلكو سوا اكس ابارتيه ار. هادي اكسبونونسيال اكس ني بير ني امبير حتى هي، علاش؟ لان اصلا واخا درتي الموا ما تعطينا والو، حيتاش اكسبونونسيال موا اكس واحد الفونكسيون اخرى عاوتاني ولات ما بقاش اكسبونونسيال، لا علاقه بلا فون اف دو اكس. نفس الشيء عاوتاني اف دو اكس ايكال الين دو اكس، حيتاش الين دو اكس هي معرفه على 0 بلس لانفيني. اصلا ما كاينش لا سيمتري ديالها و بلس عاوتاني راه ما نقدرش نديرو الموا. متفقين؟ غادي نشوفو لا ديفينيسيون تاع لا فونكسيون بيريوديك. المهم هذا فيديو غير تيتغابيلو صافي. سواء في تي فونكسيون périodique de période, par exemple t tel que t راه سيبيريور زيرو. كنقولو بلي f est une fonction périodique de période t، ولا غادي نقولو بلي f est une fonction t périodique، يعني نقولو t كنديرو الشريطه périodique. يا اما نقولو f est une fonction périodique de période t، ou t نقولو سواء f est une fonction t périodique، يعني périodique de période t نقدر نقولو فيها غير t périodique. الديفينيسيون ديالها هي f دو x ايكال f x plus t، هذه هي لا فونكسيون périodique de période t. par exemple sinus x هي sinus x plus de p، هاد sinus هي فونكسيون périodique de période de p. نفس الشيء عاوتاني cosinus égale cosinus x plus de p. tangente x هي tangente x plus p. عندي sinus et cosinus هي de période périodique de période de p، و tangente est une fonction périodique de période p. بالنسبة هاد t يعني سواء في الفونكسيون بيريوديك دو بيريود تي، هاد تي بالضبط ملي غادي نخدم معاكم الكور ونخدم لي زيكزيرسيس غتلاحظوا هاد تي ديما غادي نحطها تي ايكال 2 زد، ديما نحط تي ايكال 2 زد، ومن بعد نخرج هاد ال نخدم بها. ومن بعد غادي تشوفوا هادي دابا غير نعطيكم فكره وصافي. غادي نفكر لكم عاوتاني بالنسبه للبريميتيف والديريفي. عندي فيه هنا كوسينيس، وهذه معروفه فيها سينيس هنا، موان كوسينيس موان سينيس. راه لا ديستونس بين هنا ولهنا راه فيها 1. بالنسبه هنا الا بغيتو لا ديريفي، هذه هي ديريفي ملي كنجيو من لهنا حتى لهنا هذه هي بريميتيف. باغ اكزومبل درت
كوسينيس بريم تعطيني هي موان سينيس، هادي اللي درت ليها بريم تعطيني هي موان كوسينيس، وانا غادي هادي ديما حطوهم في دماغكم حيتاش غادي نستعملوها بزاف. ولا بغيتو بريميتيف كنديرو بريميتيف كوسينيس تعطيني هي سينيس، سينيس هي موان كوسينيس. وراكم عارفين عاوتاني كوسينيس باغ اكزومبل لا بريميتيف ديال كوسينيس اللي فيها مثلا الفا اكس، راه هادي كنديرو ان سور كنقسمو على داكشي اللي كاين في الداخل اللي هي الفا، عاد غادي نكتبو داك العجب الاخر اللي هي سينيس الفا اكس. اتونسيون نفس الشيء عاوتاني بالنسبه لا بريميتيف ديال سينيس، لا بريميتيف باغ اكزومبل ديال سينيس الفا اكس ايكال هي 1 سور الفا، لا بريميتيف ديال سينيس هي موان كوسينيس. متفقين؟ غادي نشوفو بعض لي بروبريتي على كوسينيس وسينيس. فراه عندي كوسينيس ان فوا بي، راه هادي ايكال موان زا على بويسونس ان كالكو سوا ان ابارتيها ان. الا بغيتو ديمونطريو عليها باغ ريكيرونس، ها الاولى. الثانيه عندي فيها سينيس ان فوا بي ايكال ا زيرو، هادي كالكو سوا ان ابارتيها ان. نفس الشيء عاوتاني الا بغيتو ديمونطريو عليها باغ ريكيرونس. نزيد ليكم كتر عاوتاني نشوف شي وحده اخرى فيها كوسينيس سينيس. وصافي هادشي اللي كاين. وراكم عارفين بالنسبه لكوسينيس زيرو ايكال كوسينيس زيرو ايكال ان، سينيس الى عوض فيها الزيرو تعطيني زيرو، راه هادي باينين. بالنسبه نعطيكم واحد الفكره اخرى عاوتاني، واخا المهم غادي نسبق شويه ديال الشروط. لي سيري دو فورير غادي نشوفو لا سيري دو فورير كيفاش كتكتب، نشوفو لي كوفيسيون ديالها، ونشوفو تيوريم دو داركليب، ونشوفو ايغاليتي دو بارسوفال. صافي هادشي اللي كاين بالنسبه لي سيري دو فورير. ولكن خصكم تضبط الطريقه باش تبريباريو لي سيري دو فورير. اول حاجه خصكم تضبط الكور حيتاش لي سيري دو فورير كلشي معتمد على الكور. وثاني حاجه تخدموا لي زيكزيرسيس، راه لي زيكزيرسيس تاع لي سيري دو فورير ساهلين، يعني خصكم غير الطريقه وتشدوا بعض الحوايج بحال مثلا هادي، وبالنسبه لكوسينيس وسينيس بحال هاد النوع وصافي، يعني غير تولفوا وتحفظوا ليغاليتي دو بارسوفال. ليغاليتي دو بارسوفال تحفظ ومن بعد تشوفوها في الكور. بالنسبه للكور غادي ندير لكم فيها جوج لي فيديو ونختصر لكم داكشي. غادي نشوفوا لي زيكزيرسيس، غادي ندير معكم شي 6 ولا 7 ديال لي زيكزيرسيس على حسب المهم على قد الاستطاعه ديالي. بون كوراج، باي.